واش كتعرفوا باللي المغرب قرر يضاعف الاسطول الجوي ديالو ب4 ديال المرات؟ حنا ما بقاش كنهضروا غير على السفر، بل كنهضروا على السيطرة على الأجواء الإفريقية والربط بين القارات. في هذا الفيديو من اقتصاد اليوم غنكشفوا لكم كواليس أضخم صفقة في تاريخ الخطوط الملكية المغربية، وكيفاش غيولي مطار محمد الخامس هو القلب النابض للتجارة والسياحة في المنطقة. تفاصيل الصفقة التاريخية. المخطط الجديد للمغرب هو الوصول ل 200 طائرة قبل سنة 2030. هادشي ماشي مجرد أرقام، بل هو استثمار بمليارات الدولارات باش تولي لارام هي الرائد الأول في إفريقيا. هاد الصفقة غتفتح خطوط جوية جديدة مع أمريكا، آسيا وأهم العواصم الإفريقية، وهادشي غيخلي المغرب هو الممر الإلزامي لأي واحد باغي يسافر للقارة السمراء. الأثر على السياحة والاقتصاد. ملي كيكون عندك أسطول قوي كيكون عندك اقتصاد قوي. هاد الخطوة غتساهم في جلب 26 مليون سائح للمغرب، وغتحرك قطاع الخدمات والمطارات بشكل خيالي. أكثر من هادشي غتخلق آلاف فرص الشغل للطيارين، التقنيين والمضيفين المغاربة، وغتعزز من قيمة العلامة التجارية للمغرب في العالم. المغرب ما بقاش كينافس غير الجيران، بل ولا كيشوف في الكبار بحال الإماراتية والقطرية. في نظركم واش الخطوط الملكية المغربية قادرة تولي هي الأفضل عالميا في السنوات الجاية؟ شاركونا آراءكم في التعليقات، وما تنسوش تشتركوا في اقتصاد اليوم باش يوصلكم ديما الجديد.